سمعوا على السيرانه البنات. دابا راه 12 صافي بدا يعني الحجر الصحي من مور 12 اللي خارج بدون سبب. خاصو ضروري تكون عنده ديك الورقه، سينو غادي يخلص غرامه ماليه اللي كتراوح من بين 38 اورو حتى ل 138 اورو. يعني ضروري انكم تيليشارجيو هذيك الورقه. راني خليت لكم لا فيديو سواء كنتو خارجين تقداو اولا تمشيو تشوفوا الطبيب. شرحت لكم كاع الحالات اللي خاص تكون عندكم هذيك لاتيستاسيون ديال الديبلاسمون. كما كتشوفوا حنا الدنيا عندنا خاويه، حتى الطوموبيلات قليل فاش كردوز شي طوموبيل. وهنايا بغيت نبارطاجي واحد المعلومه مع الاخوان والاخوات اللي راهم في فرنسا بطريقه شرعيه، يعني عندهم ان تيتر دو سيجور دوموندور دازيل، عندهم ALS، و الكارت دو سيجور ديالهم غادي يتسالي ليهم اولا تسالات ليهم في هذه البيريود هذه. فبغيت نقول لكم بان لو سيت ديال لا بريفكتور بارطاجا واحد الكومونيكي كوم كوا ان هاد الناس هادو لي تيتر دو سيجور ديالهم اولا داك البروف دو سيجور ديالهم غادي يتبرولونجا 3 موا اوتوماتيكمون، حيت في هاد الظروف هادي ما غاديينش تقدروا تاخذوا رونديفو. كلشي كاع الادارات في فرنسا كما كتعرفوا سادين، ما غاديينش تقدروا تاخذوا ان رونديفو باش تبدلوا الكارت دو سيجور ديالكم اولا تو سامبلومون باش ترجعوا للبلاد. كنظن حتى الناس اللي كاينين هنا بالفيزا توريست اولا اي نوع ديال الفيزا وغادي يتسالى ليهم غادي يكونوا في نفس المشكل، لان لي فول كما سمعنا راهم تحبسوا اولا محدودين بالنسبه لبعض البلدان. فبالتالي ما عندكم علاش تخلعوا، لان هذا الكومونيكي هذا كيهمكم. اي تيتر دو ترونسبور غادي يتبرولونجا 3 موا اوتوماتيكمون، يعني تقدروا نتوما راكم في لو تيريتوار فرونسي بطريقه شرعيه، ما تخافوا من حتى شي حاجه. باش تجنبوا انكم تصابوا بالفيروس ما تخرجوش من ديوركم، جلسوا في ديوركم الا للضروره القصوى. كنعاودها للضروره القصوى فريمون، الا غتخرجوا تجيبوا شي حاجه ضروريه اولا تمشيو تشوفوا الطبيب. فهنايا جلسوا في ديوركم باش تفاداو انكم تكونوا اون كونتاكت مع الناس اللي حاملين الفيروس، اولا الا نتوما كنتو حاملين الفيروس وما عارفينهاش تقدروا فاسيلمون انكم دوزوه لون اوتر بيرسون. مابقاش تعيطوا للسيمو اولا لو 15، ما تعيطوا الا في الحالات القصوى، راهم ديكلاراو بها في التلفازه. الحالات القصوى اللي الانسان يكون فريمون ما كيقدرش يتنفس، عنده صعوبه في التنفس، ضيق في التنفس باللغه العربيه، اولا بدا كيجيف كما كنقولوا بالمغربيه. ففي هذا المومون هذه ضروري خصو انه يعيط لي زورجونس، يعيط للسامو باش يجيو يشوفوا الحاله ديالو عن قرب. عندكم شك، عندكم شويه ديال السخانه اولا نوع من الحساسيه، الحلق ديالكم كيضركم، الصدر ديالكم كيضركم، النيف كيسيل، في هذا المومون هذا كتعيطوا، ما كتعيطوش للسيمو اولا لي زورجونس، كتعيطوا للطبيب اللي نتوما كتمشيو عنده دائما لو ميدسان تريتون ديالكم، كتعيطوا ليه وكتقولوا ليه داكشي اللي عندكم، وهو غيحدد واش يعطيكم رونديفو ولا لا. الزوج ديالي البارح دخل من الخدمه مريض، النيف ديالو كيسيل، عينيه حمر، ومره كيكحب، ما عندوش سخانه، والصدر ديالو ما كيضروش، ولكن العنق ديالو كيضرو شويه، يعني لي زارتيكولاسيون ديال العنق. اتصل بالطبيب ديالو البارح ما لقاهاش، قالوا ليه كاينه ان رومبلاسون. كان عنده رونديفو اليوم مع 10. الراجل الزوج ديالي عنده جميع الاعراض ديال ماشي جميع الاعراض، عنده بعض الاعراض ديال الناس اللي حاملين الفيروس ديال كورونا. دونك هذه اول حاجه دار البارح منين دخل من الخدمه، اتصل عطاوه رونديفو ومشى اليوم في الصباح. دونك الطبيب قال ليه بان الحاله ديالو سوسبي، يعني سي ان سوسبي، يقدر يكون هاز الفيروس، ولكن باقي ما عندوش جميع الاعراض. كما قلت لكم ما عندوش السخانه، والصدر ديالو ما كيضروش، بحكم ان عينيه كيحماروا وكيسيلوا شويه، يمكن لو بولين مي سي با سور، مي قال ليه سوسبي. يعني ضروري انك تجلس في الدار ديالك ودير جميع الاشياء الوقائيه، تغسل يديك في كل مره ان نقصتي شي حاجه، تغسل يديك، ما تسلمش على الناس، ما يعني لا بيديك بالمصافحه او لا هكا من الحناك. دونك الطبيب قال ليه بان الحاله ديالو
سوسبي، يعني سي ان سوسبي يقدر يكون هاز الفيروس ولكن باقي ما عندوش جميع الاعراض. كما قلت لكم ما عندوش السخانه والصدر ديالو ما كيضروش، بحكم ان عينيه كيحماروا وكيسيلو شويه يمكن لو بولين مي سي با سور، مي قال ليه سوسبي. يعني ضروري انك تجلس في الدار ديالك ودير جميع الاشياء الوقائيه، تغسل يديك في كل مره ان نقصتي شي حاجه، تغسل يديك، ما تسلمش على الناس، ما يعني لا بيديك بالمصافحه او لا هكا من الحناك. تحاول تليميتي الخروج ديالك الا لا كنتي غتمشي تشوف الطبيب، ولا خرجتي شي بلاصه ضروري دير الماسك وما تصافحش الناس، يعني ما تقربش، يكون واحد المسافه بينك وبين الناس الاخرين. عطاه مجموعه من الادويه يشربها في الدار، ويراقب الحراره. يعني الحراره واحد العامل مهم اللي كتانديكي واش لا بيرسون حامل الفيروس ولا لا. فاش مشى يشوف الطبيب ديالو قال لي بانهم كانوا كيليميتيو الناس الخمسه ديال الناس اللي يدخلوا للقاعه ديال الانتظار، الاخرين كيبقاو برا اللي عندهم الرونديفوات، دونك كانوا كيدخلوا خمسه بخمسه لقاعه الانتظار. وبالنسبه للصيدليه نفس الشيء، كانوا كيدخلوا واحد بواحد، يعني كانت لا كو وكيديروا واحد لا ديستانس اونتر شاك بيرسون باش ما يعني ما تقيسيش داك لا بيرسون ما حتى شي حاجه، كيدخلوا واحد بواحد لا فارماسي تقدا. نفس الشيء في لي غروند سورفاس كندن. وهنايا رجعت معكم بخصوص جديد كما قلت لكم في لو سيت ديال interieur.gov. تقاسمت معكم كيفاش تيليشارجيو هذيك الورقه ديال التنقل، l'attestation de déplacement dérogatoire. ودابا زادوا وحده خاصه بلي بروفيسيونيل، يعني الناس اللي كيخدموا لي زيد سوانيون، لي ميدسان، الناس اللي كيخدموا في لي زوبيتو او اللي غيمشيو تو سامبلومون الخدمه ديالهم ما غاديش يقدروا يديروا لو تيلي ترافاي في الدار. دونك كتهمهم هاد القضيه هادي، لو جوستيفيكاتيف دو ديبلاسمون بروفيسيونيل حتى هو زادوه. هادي هي اللي هضرت عليكم عليها في الصباح، اتيستاسيون دو ديبلاسمون ديروغاتوار اللي كتهم جميع الناس اللي غاديين يمشيو يتقداو، يمشيو يشوفوا الطبيب، يخرجوا الحيوانات ديالهم، اولا يمشيو يغارديو دي زونفون ولا لي بيرسون اجي. وهذه الثانيه اللي زادوا دابا في الموقع خاصه بالناس اللي غاديين يمشيو للخدمه وما يقدروش يديروا لو تيلي ترافاي عندهم في الدار. فنفس البروسيدور غادي تمشيو لجوجل وغادي تكتبوا اتيستاسيون دو ديبلاسمون بروفيسيونيل، نفس الموقع ونفس الصفحه غادي تلقاو هذه تزاد لتحت سو فورم دو بي دي اف، غادي تكليكيو عليها ديروا تيليشارجي، enregistrer, ouvrir le dossier عندي هنايا غادي نفتحو. وهذه هي لاتيستاسيون يعني كشهاده sur l'honneur justificatif de déplacement professionnel. مكتوبه هنا جو سوسين لا جو سينيي، غتكتبوا السميه والكنيه. لا فونكسيون يعني الخدمه اللي غادي تمشيوها، مثلا الالكتريسيان غتكتبوا الكتريسيان او لا ماسون او على حساب الخدمه. وتكتبوا هنايا لو نون لو برينون السميه والكنيه، دات دو نيسونس تاريخ ازدياد في السطر الثالث، لادغيس ديالكم فين كتسكنوا، la nature de l'activité يعني فاش كتخدموا exactement، lieu d'exercice يعني فين كتخدموا بالضبط، كتبوا كاع السميه ديال لا سوسيتي اللي خدامين فيها، ولو ليو الا كنتو كتخدموا في شي مدينه اخرى من غير البلاصه اللي كتخدموا فيها. تراجي ديال ديبلاسمون تكتبوا التراجي هذاك اللي كديروه باش تمشيو لديك الخدمه، ولو موين واش كتمشيو بالطوموبيل اولا بالبوس اولا كتجي لكم شي طوموبيل البوس ديال الخدمه كتحدوه في هذه البارتي الاخرانيه. وهنا كتكتبوا السميه والكنيه، هنا ماشي السميه والكنيه، هنا لو نون اي لو كاشي ديال لومبلويور. هاد الورقه هادي لومبلويور غادي يبقى يطبعها لكم يعمرها لكم. وهنا التاريخ، المدينه في ا والتاريخ ديال هاد لاتيستاسيون. دونك هذه كنأكد لكم لومبلويور هو اللي كيعمرها لكم، يعني المشغل. صافي هذا هو الجديد اللي بغيت نتقاسم معكم في الموقع ديال gouv.fr، واللي كيهم سورتو لي بروفيسيونيل، الناس اللي غاديين يخرجوا باش يمشيو يخدموا. هادشي اللي خصهم يديروه، خصهم يعمروا هاد الورقه هادي، وغادي نخلي لكم كذلك لو لين في لا بار دانفو. كنتمنى لا فيديو ديالي تكون فادتكم بشي حاجه. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، على الوقت اللي عطيتوني. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تدعموني كما كنقول لكم بلايك، بجيم،
وكذلك تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. الا كانت هذه اول مره ما تنسايش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش توصلي دائما بالفيديوهات ديالي. ملي كنقول تفعلي الجرس كليكي على الكل هكذا باش توصلي بجميع الفيديوهات. كنشكركم بزاف وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلامه عليكم وتهلاو في ريوسكم.